طبعا قطعنا شوطا طويلا للوصول إلى الطائرة، ولم نستطع في ساعات النهار الوصول، لأنه كان هناك طائرات مروحية ترمي بالرشاشات كل من يقترب من هذا المكان، لعدم إيصال الحقيقة وعدم توثيق الخبر عن إسقاط الطائرة. ولكن تم بعون الله تعالى الوصول إليها الآن في ساعات الليل، والحمد لله تعالى. نرجع نقول للبشار دباباتك وطيرانك فهمت عشان راح ندوسهم برجلينا، فهمت عشان انت وشبيحتك بعون الله، فهمت عشان احنا الله معانا بإذن الله تعالى.